النار نستخدمها يوميا وبوسائل شتى، وهي نعمة عندما نستطيع التحكم بها، ولكن يمكنها أن تتحول إلى كارثة عندما نفقد السيطرة عليها. تسجل سنويا آلاف الوفيات وعشرات آلاف الإصابات حول العالم بسبب الحرائق في المنازل والشقق. أثناء نومنا تنخفض حاستا النظر والشم ونصبح أكثر عرضة لبعض الحوادث. يمكن للحرائق أن تندلع بسرعة في أماكن لا نتوقعها، وهي تعرض حياتنا وحياة أحبائنا للخطر. ولكن لحسن الحظ يزداد حول العالم عدد المنازل التي انضم إليها هذا الابتكار المنقذ، جهاز الإنذار بوجود دخان. يعتبر سعر هذا الجهاز زهيدا نسبيا وصيانته سهلة، وهو مع ذلك قادر على إنقاذ الأرواح من خلال إنذار السكان بوجود دخان قد يتطور إلى حريق. أجهزة الإنذار هذه هي في الواقع كاشفات دخان ترصد وجود جزيئات الدخان في الهواء لتطلق جرس إنذار مرتفع الصوت من شأنه إيقاظ السكان النائمين واسترعاء انتباههم. تعمل كاشفات الدخان البصرية أو الضوئية الكهربائية بواسطة ضوء وجهاز لاستشعار الضوء مثبتين بوضعية لا تسمح للضوء بالوصول إلى الجهاز. ولكن ما أن يدخل الدخان إلى الكاشف حتى تؤدي جزيئات الدخان إلى تشتيت الضوء فيصل جزء منه إلى جهاز الاستشعار. حينئذ يطلق جهاز الاستشعار جرس الإنذار. أما كاشفات الدخان العاملة على التأين فتستخدم إشعاع التأين لرصد الدخان. في داخل الكاشفات هذه كمية قليلة من المواد الإشعاعية مثل الأمريكيوم الذي يبعث سلسلة متتابعة من جسيمات ألفا. تؤدي جسيمات ألفا إلى تأين ذرات الأكسجين والنيتروجين في الهواء داخل حجيرة التأين، ما يدفع الإلكترونات ذات الشحنات السالبة نحو الصفيحة ذات الفولتية الموجبة، وتجذب ذرة موجبة نحو الصفيحة ذات الفولتية السالبة، وتؤدي هذه العملية إلى تدفق تيار كهربائي صغير بشكل مستمر. عندما يدخل الدخان حجيرة التأين تعلق جزيئات الدخان بالإيونات وتعطلها، ما يعرقل التيار الكهربائي. يستشعر كاشف الدخان انخفاض مستوى التيار بين الصفيحتين فيطلق جرس الإنذار. وهذا اختراع منقذ للحياة يسطع في سماء نجوم العلوم.